طبعا كارثة ومصيبة تحل على منتخبنا الوطني قبل مواجهة تايلاند. هذه البطولة هي الأولمبية تحت 23 سنة. هسه راح نفتهم تفاصيل المباراة وبعدها أقول لكم شنو صار وشنو جرى في بعثة المنتخب الوطني. موعد المباراة يوم 11 في شهر 1 2026. أما قنوات الناقلة بين سبورت 6 HD. وهسه راح نجي لوقت المباراة: الساعة 3 بتوقيت المغرب وتونس، الساعة 4 بتوقيت مصر، الساعة 5 بتوقيت العراق والأردن وسوريا والكويت. وهسه راح نجي المعلومات الصادمة اللي هن المنتخب فقط راح يشارك ب20 لاعب ولا غيرهم، ممكن لا سامح الله تحدث غياب أو إصابة أو بطاقات ملونة. شو راح يكون موقف المدرب وموقف المنتخب؟ للأسف لأن هي ممكن 3 لواعيب بعد إضافة لهذا المجموعة اللاعبين. فقط احنا هسه شاركنا ب20 لاعب، لازم المشاركة ب23 لاعب، بس للأسف إنه الأندية الدور المحلي رفضت تفريغ بقية اللواعيب، ومثل ما تعرفون القائمة من تروح بعد البطولة ما يحق لهم يضيفون لاعب غير هذول اللواعيب اللي انضافوا للقائمة. فحبايبي إن شاء الله التوفيق لمنتخبنا رغم الظروف ورغم.